بسم الله الرحمن الرحيم. الهدف ديالنا من هذا الشابيتر رقم 1 وهو دياغرام دو كلاس، او كما قلنا مخطط الاصناف. اذا مخطط الاصناف هو دياغرام دو كلاس الذي هو جزء من يو ام ال، من لغه المخططات الموحده. اذا لونغاج دو موديليزاسيون يونيفيي الذي كما قلنا يعتمد على مقاربة الكائن أو برمجة الكائن، يعني لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. إذا مخطط الأصناف هدفه كما قلنا في الحصة السابقة هو استخراج الأصناف، إذا لي كلاس أو لي زوبجي دو نوتر سيستيم دانفورماسيون. إذا أي معمل أو شركة لا بد من استخراج المتغيرات أو الأصناف أو الكائنات الموجودة في هذه الشركة، لي كلاس. فوالا. وكذلك إنشاء الجداول الخاصة بقاعدة البيانات. إذا كما هو مهم، إذا مخطط الأصناف يفيدنا عندما نريد أن نبرمج بلغة جافا مثلا، أو بلغة PHP أو بلغة C# إكسترا. إذا يساعدنا على إنشاء الأصناف. إذا أي صنف هو مجموعة كما من الخواص، من الدوال، من العلاقات إكسترا. إذا الهدف الأول هو استخراج الأصناف. الهدف الثاني هو إنشاء الجداول الخاصة بقاعدة البيانات. إذا دياغرام دو كلاس، إذا عندما نريد أن ننشئ مخطط الأصناف بالضرورة ننشئ لي بروبريتي أو خواص هذا الصنف كما سنبين، زائد مجموعة من الدوال، يعني مجموعة ديال لي فونكسيون، زائد مجموعة ديال لي رولاسيون أو العلاقات، زائد الكارديناليتي. إذا لإنشاء مخطط الأصناف يستلزم استخراج مختلف الأصناف التي هي بالضرورة خواص زائد دوال، وسنقوم بربط هذه الأصناف فيما بينها عن طريق لي رولاسيون. كذلك سنقوم ببرمجة لا كارديناليتي، يعني نشوف شنو هي لا كارديناليتي اونتر دو كلاس. فوالا. إذا كيفية إنشاء كلاس أو صنف. فوالا. إذا أسهل حاجة هي الصنف. فوالا. إذا الصنف يعني مستطيل، دائما هناك مستطيل تنقسموا على جوج، نقدروا نقسموا على ثلاثة. إذا هذا اسم ديال الصنف، مثلا ان كليو باغ اكزومبل. هنا تنديروا مجموعة ديال الخواص التي تميز الكليو، مثلا بحال هنا نيميرو دو كليو، فوالا، بحال هنا نون دو كليو، فوالا، ادريس، فوالا. وتقدر تكون مجموعة. إذا هنا تنخلي لي زاتريبي، إما تنقول لهم لي زاتريبي، ولا تنقول لهم لي بروبريتي، فوالا، ولا تنقول لهم لي شون لي بغيت. فوالا. إذا كلاس صنف هو مجموعة ديال الخواص. غنشوفوا مثلا ماذا يميز الزبون هو رقمه واسمه والعنوان ديال الزبون مثلا. إذا باش نفهموا مزيان نديروا مثال بالعربية. مثلا ناخذ مثلا كلمة متدرب، كلاس ستاجير متدرب. إذا هنا نديروا اسم المتدرب، فوالا، رقم المتدرب، فوالا، عنوانه، فوالا، مجموعة ديال الخواص. ميثود باغ اكزومبل هنا افيشاج qui permet d'afficher tous les champs ديال الكليون. إذا هذا كلاس متدرب، اسم المتدرب، رقم المتدرب وعنوانه. إذا كليون، نيميرو كليون، نون كليون، ادريس. مزيان. فوالا. وهنا فونكسيون افيشاج تكون شي مرات تكون دلاله هاد لي بروبريتي. اذا امثله اخرى، اذا مثلا شي درت مثلا هنا باش نتعلم هنا ان ستاجير باغ اكزومبل، غندير هنا ان ستاجير، فوالا، غندير مثلا نيميرو دو ستاجير باغ اكزومبل، وهنا غندير نون دو ستاجير. تخيل شي واحد مشى دار لنا هنا فيليير، يعني نورمالمون الاختصاص سبيسياليتي ديالو ولا فيليير. اذا لا. اذا هذا هو الخطا الشائع اللي تيوقعوا فيه الطلبه، هو انهم ملي تيبغيو يوصف لك ان ستاجير هو نيميرو نون اي فيليير، ولكن هي فيليير حتى هي راه كلاس. اذا ما خاصهاش تكون كلاس وسط كلاس. اذا منطقيا ان ستاجير هو عنده نيميرو دو ستاجير، نون ستاجير، فيليير، منطقيا. ولكن هنا في دياغرام دو كلاس ما تنهضروش على المنطق، تنهضروا على كونسيبسيون ديال لي كلاس باستقلاليه. ما تبقاش نتسوق لشي حاجه اخرى، تندير كلاس ماذا يميز بالضروره كلاس هو النيميرو نو. اما فيليير راه حتى هي تقدر توصف اي حاجه، تقدر توصف ما تكونش اتريبي، تكون حتى هي عباره عن كلاس. اذا نيميرو دو فيليير مثلا، نون دو فيليير. اذا بالتالي اش غندير؟ غنمسح هذه، فوالا،
نخلي غير ستاجير، غندير ليه مثلا شو معايا، غندير مثلا ستاجير نون ستاجير ادريس فوالا، وغندير واحد الكلاس اخر اللي هو كلاس فيليير. هادشي ديال ستاجير اللي عنده نيميرو نو ادريس وفيليير حتى الموديل لوجيك دو دوني ولا الموديل فيزيك دو دوني غنديروا ان شاء الله واحد الموديل اخر اللي فيه المنطق، بحال غنقولوا ستاجير عنده النيميرو عنده نو عنده لادريس وعنده فيليير، ولكن هنا في دياغرام دو كلاس كل حاجه بوحدها. ستاجير بحدا ما تبقاش تجيب شي بروبريتي ديال كلاس اخر. اذا غنديروا مثلا نيميرو دو فيليير ها هي، وغنديروا هنا نون دو فيليير فوالا. اذا غيولي عندنا جوج ديال الكلاس، واحد سميتو ستاجير وواحد سميتو فيليير صافا. اذا اشياء اخرى الا درتي بحال هكا صحيحه. دابا يو ام ال تي لونغاج داناليز. دابا حنا تنخدموا حنا لاناليز التحليل، تنخدموا التحليل لاناليز ديال سيستيم دانفورماسيون، يعني اناليست هو داك المحلل. اذا ما يمكنش غنبقاو جوج الناس تيديروا نفس التحليل، اذا كل واحد رؤيه ديالو، كل واحد وجهه نظر ديالو، لكل محلل وجهه نظر خاصه به. اذا يستحيل اننا نجد مخططين مثلا متشابهين 100% بالنسبه لمحللين. اذا هنا تتعامل منطقيا مع لي كلاس. اذا اللي درتي نقاط هنا صحيح، كاين شي واحد بغى يحلل مزيان وبغى يزيد تيديروا هاد لي فيزيبيليتي، هادو تيتسموا دي فيزيبيليتي، نقدروا هنا نسميو دي فيزيبيليتي فوالا. اذا هذه اشنو هما دي فيزيبيليتي؟ نقدر ندير اخويا بلوس تعني بلوس تعني بوبليك. اش تعني بوبليك؟ يعني هاد لاتريبي هذا معروف في هاد الكلاس وفي لي كلاس الاخرين فوالا. الا قعدت هذه هي بوبليك، اما شنو هي هذه؟ هي بريفايت. يعني الا درت هنا ناقصات، الا درت هنا ناقص يعني غنقول بان هذا النيميرو خاص بهذا الكلاس هذا ستاجير في هذا البيكيج، ما يكونش تعرف ايور. الا مشيت درت هاد دياز اش ثاني بروتيكتد، هاد بروتيكتد يعني تتعرف في الكلاس وفي الكلاس فيليير. اذا يا اما دير نقاط مزيان ودير لي فيزيبيليتي مزيان فوالا. اذا باش نكمل مزيان غنصايب ثاني امثله اخرى بالنسبه لي كلاس. اذا تخيل مثلا مشيت مثلا لوبيتال باغ اكزومبل، لقيت مثلا ان باسيون فوالا. اذا غندير باسيون قسم على جوج، غندير هنا نيميرو دو باسيون وغندير زائد نون دو باسيون المريض مثلا ولا شي حاجه. غندير هنا مثلا ان بلوك حيت المستشفى تتقسم لمجموعه ديال لي بلوك، مجموعه ديال الاروقه. اذا هنا رواق هنا مريض باغ اكزومبل. اذا غندير هنا نيميرو دو بلوك مثلا، ولا غندير نون دو بلوك، ونقدر ندير هنا كاباسيتي يعني عدد الاسره باغ اكزومبل. اذا نيميرو دو بلوك ندير هذا. نقدر ندير ثاني اللي مهم في ان اوبيتال ميدسان لا كلاس ميدسان حتى هو عنده ان سي ام باغ اكزومبل، وندير لي نون ديالو. ما نديرش سبيسياليتي حيت تقدر تلقى مثلا عنده بزاف ديال السبيسياليتي. اذا سبيسياليتي نقدر نديرها في كلاس اخر، نقدر ندير هنا مثلا هنا سبيسياليتي فوالا. وبيان سور اوردونونس بيان سور ثاني ان ميدسان غيعطينا اوردونونس. نديرو مثلا هنا واحد الكلاس سميتو اوردونونس فيها نيميرو دوردونونس وفيها لا دات ديالها، تاريخ هاد لوردونونس. اذا هادو هما مجموعه ديال لي كلاس. اذا اش خصنا بيناتهم؟ اذا خصنا بيناتهم لي غولاسيون. اذا مخطط هذا يتسمى ان دياغرام، هذا يتسمى ان دياغرام دو كلاس اللي هو كيما قلنا مجموعه ديال الاصناف اللي قلنا شنو هو قبيله، مجموعه ديال لي كلاس فوالا، وتتزيد عليه لي غولاسيون فوالا، وعاد تزيد عليه لي كارديناليتي باش يكمل لينا. هاد الكارديناليتي هما اللي غينفعونا باش ننشئوا هذوك الجداول ديال قواعد البيانات. اذا بدون كارديناليتي لا يمكن انشاء هذوك الجداول الخاصه بقاعده البيانات. اهم شيء بالنسبه للشركات او بالنسبه للمصانع او بالنسبه لي سيستيم دانفورماسيون هو قاعده البيانات ديالهم، لي دوني ديالهم كيفاش تخزنهم فوالا. اذا هذوك لي دوني ودوك الجداول تنأسوهم انطلاقا من دياغرام دو كلاس كما قلنا سابقا. اذا تعلمنا الحمد لله لي كلاس. دابا باش بقاو لنا لي غولاسيون فوالا، تيبقاو لنا لي غولاسيون. اذا نقولوا بلا اش هي الغولاسيون بين ميدسان و اوردونونس. اذا نقولوا ايكرير مثلا فوالا ايكري ان ميدسان ايكري اون اوردونونس فوالا. هذه تسمى اون غولاسيون مزيانه. هذه دابا غولاسيون عاديه زوينه، غولاسيون تسمى غولاسيون مزيان. تقدر تفركس هاد الغولاسيون دابا تتسمى غولاسيون عاديه، تقدر دير منين غيقرا السيد، واش من اوردونونس ايكري ميدسان ولا ميدسان
يكري اوردونونس. اذا تقدر دير واحد السهم. اذا هذا السهم هذا اش يتسمى relation dirigée. Ça veut dire un médecin il crée une ordonnance. Voilà. إذا نقولوا patient, patient bloc contient des patients. Voilà. Contient. بغا تخلي contient مزيان، بغا تخلي contient عادي، بغا دير ديريجي ديالها ديرها. Voilà. مثلا avoir médecin avoir des spécialités. فوالا تقدر تلقى ميدسان عنده بزاف ديال الاختصاصات. فوالا اذا هادو تيتسموا دي رولاسيون اكسترا بين لي كلاس. فوالا مزيان الحمد لله. غنشوفوا دابا شنو هما الانواع ديال لي رولاسيون اللي تيكونوا عندنا في دياغرام دو كلاس. انواع ديال لي رولاسيون، اذا لي رولاسيون فيهم بزاف. فوالا نقدروا نسميهم غولاسيون نورمال عاديه، نورمال عاديه، نقدر نعطي هذا الاسم ديالها ما حبسنا حتى حد. مثلا غولاسيون غنديروا ليها بحال هكا ديريجي، غنديروا غولاسيون كومبوزيسيون، وحنا نشوفوا شنو هي الكومبوزيسيون. فوالا عندنا واحد الغولاسيون سميتها لاغريغاسيون، وغنديروا وحده سميتها اسوسياسيون، مثلا اسوسياسيون، وغنديروا وحده سميتها ليريطاج. فوالا اذا عندنا بزاف، اذا تقدر تكتفي غير بوحده مفهومه، ولكن الاحسن انك تشوف لي تيب دي غولاسيون. اذا نجي نشوفوا كل حاجه، اذا غولاسيون نورمال، غولاسيون كومبوزيسيون، غولاسيون اغريغاسيون، relation composition, relation normale, relation dirigée, agrégation, association et héritage.